نحن التطوع والتطوع دربنا، للخير تأخذنا له الأشواق. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم في سلسلة محاضرات أندرويد أبليكيشن ديفلوبمنت كويك ستارت. أوكي، طيب اليوم إن شاء الله راح نحكي عن الأنيميشن، راح نحكي عن المنيو، كيف نعمل المنيو، كونتكست منيو. أوكي يا جماعة، هلا بالأنيميشن علشان أنت تعمل أنيميشن لجيف فايل، او انك تشغل جيف فايل على بايمج معين، على ايمج معينه، على ايمج فيو معينه، انت بحاجه تعمل ورك اراوند او تستخدم لايبراري معموله من قبل ناس اخرين. هلا بامكانكم تتعاملوا مع هاي الجيف فايل باستخدام الاندرويد نفسها. هلا الجيف فايل هي مجموعه من فريمز بيظهروا ورا بعض ب بيريود تايم، فترات بين الفريم الأول والفريم الثاني بيكون في فترة معينة. هلا بالأندرويد بدك تتعامل مع هاي الفريمز، إنه بدك تقطع الجيف فايل لفريمز وبعديها تستخدمها عندك في الأندرويد لايبراري، أو إنه تنشئ مجموعة صور. مثلا إذا بدك أنت تعمل مجموعة صور تعرضهم بشكل متوالي وبوقت معين بين كل صورة والتانية. هلا بورجيكم اكزامبل انا عملته، بنشوفه بنشرحه كيف عاملينه. بس طبعا قبل ما نشغل سكرين شيرينج. هلا هاي الاشياء اللي احنا عملناها بالمحاضرات، المحاضرة اللي عدت او المحاضرات اللي عدوا: البروجرس ديالوج والداونلود ديالوج، الديت بيكر والتايم بيكر والديت فيو والتايم فيو. هلا البرنامج اللي انا عملته، اوكي نعمل رن، معناته الابليكيشن موجود عندنا. هلا هاي ملاحظين يا جماعة الشاشة الموجودة عندنا عليها بسم الله الرحمن الرحيم. إذا بضغط على الباتون ستارت، هاي بسم الله الرحمن الرحيم بدها تكون بتظهر بألوان مختلفة. لما أنا بضغط على ستوب بدها تظهر بدها توقف، بدها توقف لآخر فريم انعرضت. ملاحظين؟ بعرفش إذا في يعني مبينة الشاشة كيف الحركة، ولا مش مبين علشان نقل الإنترنت، ما بعرف، ممكن يكون له تأثير. شاهدتوا إيش أنا عرضت؟ كل جماعة شاهد؟ أوكي. هلا أنتوا لو شفتوا هاي الصورة بيتبادر لذهنكم إنه هاي ايمج فايل، سوري جيف فايل، صح؟ هلا هي طبيعة حقيقة مش جيف فايل، هي مجموعة من الصور بألوان مختلفة. لو أنا عملت ستوب، خليني بس أعمل ستارت، توقفها عند لون معين. ملاحظين وقفت عند الصورة الثانية وظلت واقفة.
نروح نشوف ايش موجود عندنا في الكود. بالاول خلينا نطلع شوي على سلايدات بخصوص هذا الموضوع. أنا اليوم راح نحكي عن الانيميشنز والمنيو. نتعرف شوي ايش الانيميشنز. make the components move shrink color. هلا من احد انواع الانيميشن انه نفس الفيو لها موف، تتحرك من مكان لمكان، تكبر او تصغر وتغير اللون تاعها. في عنا طريقتين للانيميشن، اما فريم باي فريم او initial state final state time transition tween، اللي هو الحالة الحالية والحالة اللي بدها نوصل لإلها، والديوريشن بين الستارت والاند واللي هو بيكون التايم، وعندنا الترانزيشن الحركة كيف راح تكون. هلا بس في شغلة واحدة محولات على الاندرويد، واللي هو الانيميشن are expensive in terms of memory، تاخذ كتير من الميموري. so be sure to manage them correctly، يعني كونوا حذرين لما تعاملوا مع الانيميشن، تشوف قديش حجم الصور، قديش الاند تايم، بعد ما تعمل اند لازم تعمل كلير، وهي الاشياء. هلا الانيميشن الفريم باي فريم اللي هي هلا ورجيتكم اياها، define a set of frames واللي هي المجموعة من الصور each drawable is a frame of animation، جزء معين من الانيميشن او فريم من الانيميشن. usage of animation drawable، في عنا ايش اسمه animation drawable. could be defined via XML or Java. بنقدر نعمل هذا الفريم الانيميشن باستخدام الجافا او باستخدام الاكس ام ال، واللي هو الاكس ام ال بيكون اسهل. هلا هذا عنا المثال كيف عاملين الانيميشن. هون بس تطلعوا شوي، وبعديها بدي انتقل للكود اورجيكم كيف معمول هذا الكود. هلا علشان نعمل هاي الصورة اللي ظهرت هلا في الدروبل، او اذا مش موجودة كلمة الفولدر تاع دروبل عندكم هون، تروح رايت كليك على ريسورسز نيو، بتسميه دروبل زي ما هي موجودة هاي دروبل DRAWABLE. بداخله بتعمل رايت كليك نيو اذر اندرويد اكس ام ال فايل. هون تستخدم الانيميشن ليست. ملاحظين اول وحدة هي الانيميشن ليست. هلا بتكتب اسم الانيميشن زي كالعادي دوت اكس ام ال او دوت، تعمل فينش، يظهر عندك هذا الفايل. بيكون بهذا الشكل، عادة بيكون بهذا الفورمات بدون هدول الايتمز، يعني بيظهر عندكم هيك بهذا الشكل. هلا كل ايتم بيمثل فريم، ترتيبهم هيك ترتيب الفريمز راح تظهر على الايمج فيو. فانا هون مستخدم الفريم 1، انا موجود الفريم 1 فريم 2 فريم 3 موجودات في فريم 0 1 2 موجودات في الدروبل،
I think high. لاحظين هاي أول صورة. هاي الصورة الثانية. وهاي الصورة الثالثة. هلا هاي اللي فهمتوه. ملاحظين هون التسمية 1 وهون 0. هلا الديوريشن واللي هي الفترة فيها هاي الفريم قبل لا تنتقل للفريم اللي بعديها. هون والتاني كمان لها نفس الوقت والتالتة لها نفس الوقت. بإمكانك تتحكم مع هاي بهاي الديوريشن. هلا هون الديوريشن بالميلي سكند بيكون معروف انها بالميلي سكند. ما انت مش بحاجة انك تضيف اي قيمة. سوري اي ايش نحكي عنها انه يعني كاركتر علشان تعرف ايش هاي سوري منه اي وحدة ما بدك تضيف ولا اي وحدة. هلا كيف احنا نادينا هذا الميثود على كيف نادينا هاي هذا ال XML فايل علشان يشتغل ويظهر عنا على الويندو تاعت الموبايل. لحد هاي اللحظة في حدا عنده سؤال على على هذا الفريم وعلى هذا ال XML فايل؟ هلا عنا بالجافا عرفنا الايمج فيو اللي هي الايمج اللي بنعرض عليها الانيميشن. فعنا كلاس في الاندرويد اسمها انيميشن دروبل. بدنا نعمل منها اوبجكت علشان هاي الانيميشن تاخذ اكتر من فريم وتتعامل معهم. فعنا الانيميشن دروبل عملنا كاست للايمج. سوري خلينا نروح بس قبل على الاكس ام ال. لا سوري مش هون. على اللاي اوت على الاكس ام ال. هلا هون انا حاطط السورس لهاي الايمج واللي هو الانيميشن ليست واللي هي هاي هذا الاكس ام ال. هلا باي ديفولت بيعمل بارسينج وبيطلع اول فريم بدون ما نعمل ستارت للانيميشن. ما راح يطلع ولا اي فريم بعديها. بالجافا انا عامل جيت لهاي الدروبل image view دوت جيت دروبل او انه نستخدم الطريقه التراديشنال واي واللي هي نستخدم الجيت ريسورسز دوت جيت دروبل بنعطيها الار دوت اي دي مش عارف شو وبعديها بنعمل سيت للسورس لهاي الايمج فيو هاي الانيميشن دروب. هلا بهاي الطريقه اللي احنا شغالين فيها. هلا عندنا الباتون ستارت نفس الاشياء اللي عملناها سابقا انه نعمل find view by id والباتون ستوب button start دوت set on click listener و stop دوت insert on click listener. هلا نشوف ايش في الليسنر. هلا on click واللي هو هذا ال click listener ل two buttons. لا اذا ال bv هل تساوي button start الانيميشن drawable دوت start علشان يبلش الجيم سوري يبلش الانيميشن. اذا لا بدها تكون باي ديفولت الانيميشن الباتون ستوب واللي هي انيميشن دروبل دوت ستوب. هلا هيك احنا شغلنا الانيميشن
وقفناها. هيك احنا بنكون خلصنا موضوع انه كيف نعرض مجموعة من الصور بشكل متتالي. هلا يا جماعة إذا لاحظتوا طلعوا معي بس على الشاشة كيف تظهر start and stop buttons. كمان مرة بس لاحظوا على الستارت والستوب buttons كيف بيظهروا. حدا عنده فكرة كيف ظهروا هدول أو إيش خلاهم يظهروا أو إيش هاي الحركة اللي ظهروا فيها؟ هلا هاي الحركة يا جماعة بسموها fade in، وإذا كانت لما بده تسكر أو إنه بدها تختفي بالمرة بسموها fade out. هلا هاي كمان نعملها بطريقة إنه في البداية ما بتكون مبينة، بتكون الأوبستي في بتاعتها 0 I don't know 0 or 1 start initial point. خلينا بس نشوف إيش الألفا. أوكي start from 0 واللي هي بتكون مش مبينة لحد ألفا بتكون مبينة، وهاي الانترفال تايم بين الستارت والاند انترفال بتكون الديوريشن تايم. نشوف كيف عاملين هذا الاشي. على resources تعمل new directory اسمها anim، اختصار لانيميشن. بداخلها تعمل رايت كليك نيو other اندرويد اكس ام ال فايل. ملاحظين يا جماعة عمل لي فلتريشن على الروت elements وجاب في الريسورس تايب توين انيميشن لحاله، فهم انه هذا الفولدر بما انه انيم ودايركتوري باي ديفولت الاندرويد بفهمها انه هاي دايركتوري اللي فيها الانيميشن اكس ام ال فايلز. فهلا هون بتختار اسم الملف اللي بدك اياه وبتختار النوع تاعته set او الروت element تاعته set، واللي هي مجموعة من الانيميشن راح تكون بداخلها. هلا بداخل هاي الست لازم يكون ترتيبها كالآتي: set xmlns واللي هي هاي النيم سبيس اندرويد https http schemas android com apk res android. لازم اي شيء بدنا نكتبه داخل هاي الست يكون داخل التاج تاعها between start and end tag. هلا احنا هون بدنا نلعب بالالفا واللي هي حكينا عنها الاوبستي للكومبوننت، يبلش بمختفي وينتهي بانه يظهر لليوزر، والانترفال بين الستارت اند اند انيميشن. نشوف بالاول ايش مكتوب عندنا بالدوكيمنت بالسلايدز وبعديها بنكمل هون. هلا بس خلينا نلخص السمري عن الانيميشن فريم باي فريم. not so easy to use، يعني مش بسيطة انه الواحد يتعامل معها هاي فريم باي فريم، لانه تعمل فريمز. اذا عندك جيف فايل بدك تروح تقطعه وتطلع منه الفريمز.
نشوف ايش كمان كاتبين. if you want to change something in the middle of the animation you may have to change the entire animation. إذا بدك تغير اشي بسيط داخل هاي الانيميشن لازم تغير الانيميشن فايل كله، او بدك تغير الانيميشن كليتها. coupled with set of images، يعني مكون من مجموعة من images same animation images define another animation. يعني ما بتقدر انه تستخدم هذا الميثود او سوري هذا الاكس ام ال فايل علشان نشغل اكثر من انيميشن، بس one animation file for set of images. You have to manually create every image. بدك تعمل كل image manually بإيدك. The APK will become larger. ما إنه عندك أكثر من فايل، إذا عندك أكثر من إذا عندك زيادة في السايز تاعت ال APK file. أنا define a skeleton of an animation and of an animation. Define the transition in the form of when it starts. بدك تعرف كمان متى بدك تبلش هاي الانيميشن، كيف بدك تنهيها. One could define an animation and apply it to multiple objects, so animations are not coupled with objects. يعني بتقدر تستخدم هذا الانيميشن لأكثر من على أكثر من فيو، ايمج فيو. هلا الانيميشن توين واللي هي اللي احنا حكينا عنها قبل شوي، عملنا احنا مش عملنا تكست فيو، عملنا انيميشن لإلها. بحكي لكم انه بتعمل anim directory under resources directory create animation.xml file، او مش شرط يكون اسمه animation، تقدر تعمل اي اني نيم بدك اياه بما انك انت داخل anim directory. هلا هون عامل from alpha 0 to alpha 1، وعامل هون الديوريشن. انا هناك عامل الديوريشن 1500 ملي سكند. هلا هون بيوضح لنا ايش معنى الفا وايش معنى duration. هلا علشان نبلش هاي الديوريشن، نبلش هاي الانيميشن او نبلش هذا التوين، بلزمنا start animation function and end animation function، او we need to get the button with find view by id. بدنا نسترجع هذا البutton من خلال find view by id. create an animation the animation by calling it applying the animation to the button nearly the same for stop animation. هلا هون هذا الاكزامبل، نروح نشوف سوري هذا الجافا كود. هناك انا ايش عامل في الكود تاعنا. في الاول متذكرين اون ريزيوم وانت بيتنادى. هلا مش when we finish the activity، لما activity بتكون جاهزة لليوزر انه يتعامل معها، انه خلص هاي الاكتيفيتي وصلت لعرضت كل الداتا اللي فيها واليوزر اصبح بامكانه يتعامل معها. هلا بهاي اللحظة انا بدي تبلش الانيميشن علشان اليوزر يشوف كيف صار في الفيوز. ايش بس خلينا نلاحظ هون انه هل حقيقة هذا الاشي اللي بصير؟ ملاحظين ظهرت الشاشة بكل شيء فيها، بعدها بلشوا يظهروا الباتونز. الكل لاحظ معي هاي الحركة. هلا قبل ما نعمل ريزيوم انا هون مستخدم عامل ستارت للانيميشن. نروح نشوف ايش بداخل ستارت انيميشن. بالستارت انيميشن ميثود اللي انا عامله عامل find two buttons، الستارت باتون والاند باتون. سوري حتى هون نقدر نستخدمها هنا معرفات باي ديفولت من قبل، يعني احنا بنقدر نستعيد عنهم كتير
هون هذا الكود زيادة من قواعد ال ايش بدنا نحكي عنها، كود مينيمايزيشن وانه تعملوا تخلوا الابلكيشن تاعكم سريع في التنفيذ، انك ما تعمل ريوز لاكثر من شغله، انه سوري تعمل ريوز للشغله اكثر من مره، انه تستخدم الشغله اكثر من مره. هلا بما انه احنا معرفين فوق الاند باتون هون عاودين معرفينهم، فاحنا هيك خلينا البروسيسور تشتغل كمان مره. اذا نتخلص من هذا الكود وبنعمل هون ستارت باتون، سوري st باتون I think، ايش اسمهم فوق، باتون ستارت وباتون ستوب، btn start and btn stop. كمان مرة هدول كمان سنتين btn start وال btn stop. بالستارت انيميشن ميثود في عنا كلاس بالجافا سوري بالاندرويد اسمها انيميشن. هلا بما انه انا مستخدم الفيد، اذا معرف اوبجكت اسمه فيد. في عنا كلاس تاني اسمها animation animation utils. هاي اليوتيليتي كلاس تستخدم تعمل لود للانيميشنز. لو عملنا فوكس عليها بالكيرسر راح يطلع لنا شوية معلومات عن هاي الكلاس. define common utilities for working with animations. دوت لود انيميشن. هلا هذا الميثود ايش مكتوب عنه هون، loads an animation object from a resource. بيعمل لود ل animation object من resources file. بياخد ايش context وبياخد ال resource ID resource file سوري الانيميشن فايل ID. هلا بعديها في عنا بالباتون اوبجكتس سوري بالفيو كلاس فيها ميثود اسمه start animation وفيها ميثود اسمه clear animation. الستارت انيميشن بياخد اوبجكت من نوع انيميشن، بشغل هذا الانيميشن وبطبقه على هذا الاوبجكت. والاند الكلير انيميشن بيروح بشيل الاوبجكت تاع الانيميشن، بيعمل له نال وبيحذف ايش، بيحذف الانيميشن الموجوده عنده واللي هي فلت اوريدي بالانيميشن. هلا كيف انا شغلت هاي الانيميشن؟ شغلتها بداخل الميثود اللي اسمه الميثود ريزيوم. عملت ستارت انيميشن، خليت هاي الانيميشن تشتغل. هلا بنفعش بعديها انه اعمل ستوب انيميشن، بدي هاي الانيميشن تشتغل لحد ما تخلص، بعديها اعمل كلير لهاي الانيميشن. استخدمت الثريد. هاي الثريد تنتظر 5000 ملي سكند، بعد هاي 5000 ملي سكند تعمل ستوب للانيميشن. وبهيك انا بكون عملت كلير للانيميشن، وبهيك انا بكون ريحت الميموري من الانيميشن. يا جماعة الانيميشن مش مقتصرة على تحديد الاندرويد الالفا. بامكانك تعمل روتيشن، بامكانكم تعملوا سكيل اب سكيل داون، انه يكبر حجم الفيو او تقل. هاي الاشياء كليتها يعني بدكم تاخدوا بعين الاعتبار ايش اللي بتعملوه.
هلا خلينا نشوف ايش مكتوب بهاي الدوكيمنت. اعتقد احنا وصلنا لهاي. شير شغال، سوري، شير شغال. تمام. هلا نشوف ايش بيحكينا هون. بإمكاننا نستخدم اشي اسمه offset. offset واللي هي بتعطينا بعد فترة معينة تبلش هاي الانيميشن. فأنا إذا بدي الانيميشن الباتون الثاني يبلش بعد فترة معينة من الباتون الأول بستخدم الأوفست. نشوف ايش كاتب هون. The offset the offset if you want to start an animation after a certain amount of time. Not so useful with animations composed by a single view. Could be useful with 2 or more views. هلا أنا بيحكي إنه بتكون هاي مفيدة إذا استخدمت أكثر من فيو وبدك تعرض الأنيميشن بشكل متوالي أو sequential. Start an animation after X seconds of another animation. في كلاس اسمها animation listener. إذا بدك تتعامل مع الانيميشن متى يبلش متى ينتهي، عند لما يبلش تعطي بوب اب مثلا او مش عارف شو بدك تعمل، في كلاس اسمها animation listener to be worried about animations events. Attach it to your animation. Implement the code in the listener. Methods contained are on animation end, on animation repeat, on animation start. هلا أنا هون ما راح أعطي عليها أمثلة، أنا عشان إنه إحنا هلا كتير متأخرين بهاي المواضيع، ف بس أنا كنت حابب أعطيكم لمحة عن الأنيميشنز. هلا هون في عنا مثال على الأوفست، كيف أعمل ستارت دوت سيت ستارت أوفست وضيف الانترفال. هلا بس هاي بنطبقها على البوتن الثاني لأنه سهلة وسريعة. هلا هون بحكينا شوية معلومات. Now of course there is not only the alpha parameter to set. One can edit the rotation of an object, the dimension of the image, and the position of the screen. Be aware, لازم تكونوا حذرين. Animation are cool, but too many of them could confuse users. لازم تكون عارف مين اليوزر اللي بده يتعامل مع الابليكيشن تاعك. الابليكيشن تاعك friendly or not user friendly. Use animations as support for your application, not as a main purpose. يعني مش انه تستخدم الانيميشن علشان انه يكون الهدف الرئيسي تاعك تستخدم هاي الانيميشنز. الكل بيعرف انه في انيميشنز في الابليكيشن، تقدر تعمل انيميشنز في الابليكيشن، بس انه هيك تعطي انه الابليكيشن تعطيه شوية انتراكتيفيتي او انه يكون يوزر فريندلي. اذا استخدمت انيميشن فاستخدم الانيميشن، otherwise بينصحوا بعدم استخدام الانيميشن. هلا في كمان انه الاوتلاين they appear whenever the user press the menu button. هلا كمان شوي راح نحكي عن المنيو. Useful for giving different options without leaving the current activity. Don't make too big menus or they will cover entirely the activity. هلا
كمان شوي راح نحكي عن منيوز، وراح نحكي عن هذا التنويه. سوري. creating a menu. هلا عشان نعمل منيو، بس بالاول خلينا اورجيكم ايش المنيو. شايفين هذا الابليكيشن؟ المنيو لما اضغط عليها لاحظين ظهرت لنا تحت، بس انا بدي اسحبها، لاحظين ظهرت لنا تحت settings. هاي منيو ايتم ظهرت عنا، هي المنيو. ايش بيحكي هون بالكود؟ two methods again XML and Java. بدنا شغلتين او طريقتين، انه بدنا نستخدم ال XML وبدنا نستخدم الجافا علشان نتعامل مع نعمل creating للمنيو ونتعامل مع الاكشنز اللي جاية من المنيو ايتم. place a file inside this menu. بدك تعمل فولدر داخل الريسورس دايركتوري. بداخل هاي الدايركتوري اللي هي اسمها منيو بتضيف الفايلز تاعون المنيو. inflate the menu inside the activity. هلا راح نحكي عن الانفليشن، كيف بدنا نعمل انفليشن للمنيو. useful if you want to create the same menu inside different activities. إذا بدك تستخدم، يعني مفيد إنك تستخدم نفس المنيو في أكثر من activity أو في نفس الابليكيشن. Java create the menu directly inside the activity. Declarative approach. Create res menu.xml. We need IDs of menus elements, title of each element, icon of each element. Inside the activity create options menu. هلا هذا on create options menu هذا by default هذا method موجود في الاكتيفيتي. هلا احنا بس بنعمل له override. inflate the menu add functionality menus. هلا نروح عنا على الكود نشوف ايش ممكن نعمل، ونشوف بس بالاول وين موجود هذا في الكتاب. صفحة 219. خلينا بس نشوف ايش هاي chapter 3. لا احنا عنا هناك شفناها بالchapter 5. اوكي هلا المنيوز موجودة بchapter 5. يا جماعة هاي الصورة هون، هاي المنيو اللي ظاهرة. هلا في عنا two types of menu، اما context menu او المنيو. هلا العادية واللي هي لما تضغط على زر منيو بتظهر، والكونتكست منيو اللي هي لما تضغط على احد الفيوز داخل الاكتيفيتي لونج كليك ضلك ضاغط لحد ما تظهر هاي المنيو، بسموها كونتكست منيو. نروح على التطبيق. كل معي يا جماعة. تمام، سكر هدول. yes save changes. باي ديفولت يا جماعة لما تعملوا الابليكيشن بيجيكم هون فولدر اسمه منيو. بداخل هذا الفولدر بيكون اسمه activity underscore main، واللي هاي بتكون هاي المنيو لهاي الاكتيفيتي.
لهذا ال XML باي ديفولت مقرونة، بس احنا بنقدر نستخدمها بأكثر من اكتيفيتي. ملاحظين انه هون ايش موجود؟ منيو XMLNS، هاي النيم سبيس تاعت الاندرويد، ايتم واللي هو السيتنجز اللي كانت موجودة. ملاحظين هون منيو سيتنجز شون از اكشن نيفر. هلا هاي كمان شوي راح نحكي عنها. والاوبن كاتيجوري هاي كمان راح نحكي عنها اذا احنا عملنا المنيو عند سب منيو. نضيف ايتم جديد او خلينا نحكي عن الجروب. نضيف جروب اي دي تاعتها ايش؟ نفس السيناريو ات بلس. خلينا نكتب جروب 1. ايش في عنا اشياء اخرى؟ visible enabled order in menu category container ولا system ولا secondary. خلينا نستخدم secondary ونشوف ايش تاني. هاي نسكر الجروب داخلها نضيف item id at plus id نسميه item 1 سوري group 1 gr1 gr1 item 1. عندنا منيو كاتيجوري مثل ما حكينا. ايش الكاتيجوري تاعتها؟ عندنا order in category title واللي هو الاسم اللي راح يظهر. خلينا نكتب نفس التايتل gr1 underscore group سوري menu item 1. خلينا نكملها هون. نكتب title علشان تعيني as title. title condensed the condensed title associated with this item. إذا في عنا title آخر icon إذا بدنا نضيف icon لهاي المنيو. هلا باي ديفولت الاندرويد 0 ما بيظهر الايكون تاعت المنيو، بس الاندرويد اللي قبل بيظهروا الايكون لما تضغط على المنيو. عندنا هون الفا شورت كات الفابيتيك شورت كات. اذا بدك لما تضغط على حرف معين تظهر هاي المنيو. نيوميريك شورت كات اذا رقم. تشيكابل اذا هي من نوع تشيك او سوري انه تشيك بوكس is checked visible enabled on a click. اذا بدك on a click ينادي اشي معين. show actions show as action. هلا هاي ذكروني فيها عشان نحكي لكم عنها عن الاكشن بار. عندنا action layout ايش action view action provider. خلينا نستخدم حاليا on click وبعديها بنرجع بنستخدم الطريقة الكلاسيك واي. on click نكتب show toast. هلا كيف بدنا نعالجها بالجافا كود؟ خلينا نسكر هذا الميثود
نسكر هذا الميثود ونسكر هذا الميثود. سكر كل الميثودز اللي مالهمش علاقة بالشغل تاع المنيو. هلا في عنا ميثود اسمه on create options menu. هذا الميثود موجود already في الاكتيفيتي كلاس. في عنا ميثود اخر اسمه get menu inflator. مش متذكر اذا حكيت لكم عن الانفليشن او ما حكيت لكم. هلا الاكسل فايل علشان تقرا منه، اذا بدك تقرا XML فايل مش موجود مش موجود من ضمن الاكتيفيتي اللي انت عملتها. هلا اذا انت ما اذا هو هذا الميثود XML فايل مش هو اللي احنا عم استخدمناه set content view، فبدك تستخدم inflator واللي هي كلاس تانية بعملية تقطيع لا الفيوز اللي بداخل XML معين علشان تقدر توصل لهاي الفيو وتعدل بالكونتنت تاعها او تعمل اكشن للفيوز اللي بداخلها. عادة نستخدم الانفلاتر لاي اوت انفلاتر واللي هو بيعمل انفليشن لللاي اوت بشكل عام. هلا بالمنيو في عنا انفلاتر مختلف عن لاي اوت انفلاتر، بس هو صب منه اسمه منيو انفلاتر. الجيت منيو انفلاتر برجع لنا ايش؟ برجع لنا منيو انفلاتر وبنعطيه انفلات، انه انفلات يعني قطع او جزء كل العناصر الموجودة بهذا ال XML فايل r.menu.activity underscore. ومين الروت جروب او اللي بتلاقي له ملاحظين هون بيطلب عنا البيرنت منيو واللي هي المنيو، بيقسمها وبركبها لهاي المنيو. هلا انا بدي اجرب هاي التجربة، ما بعرف اذا بتزبط او لا، انه نستخدم الاون كليك هناك واللي استخدمناها show toast. I think public void. I don't know if it's should menu item, sorry, menu item I toast dot make text this عنا هون menu item click toast dot length long and dot start أو dot show sorry. أنا مرة ونشوف إيش هل بيظهر هذا الإشي أو لا. سوري وين المشكلة؟ could not resolve menu item on a click. menu flatter menu flatter state. نشوف لو عملنا فيو هون. الحمد لله.
same problem. اوكي. اوكي، بما انه ما مش ظابط هون الاون كليك، اذا I think انه بطريقة اخرى بتستخدم. انا استخدمته قبل المرة، فاحنا خلينا نستخدم الطريقة العادية. بس بالاول خلينا نظهر هاي المنيو. اذا ملاحظين جروب 1 ايتم تايتل. هلا عنا هون بالكود عامل انه كيف ضايف منيو بالكتاب، كيف ضايف منيو ايتم. المنيو choices، بس خلينا نشوف وين نستخدم هاي. on options item selected. هلا عنا ميثود اخر on options item selected. نستخدم statement item dot get id. عنا اذا كان r dot menu dot r dot id dot menu settings gr item 1. نستخدم التوست علشان نظهر انه toast make text this. عندنا التكست، هذا التكست خلينا نظهره duration toast dot make sorry toast sorry dot make dot long length long and dot show. اوكي، نعمل run. منيو. هلا ظهرت عنا هاي القيمة. اذا نلخص ايش عملنا يا جماعة. في عنا two methods. one on create options menu. هلا هذا الميثود بنستخدم فيه الجيت لاي اوت جيت منيو فلاتر دوت انفليت. نعمل انفليت للاكس ام ال اللي بداخله المنيو او للمنيو اكس ام ال. عندنا بال on options item selected الميثود الثاني واللي هو الليسنر للايتمز تاعون المنيو. نستخدم switch statement علشان نعمل differentiate بين الاكشنز اللي راح يجوا من different items. Any question right now؟ إذا استخدمت إذا استخدمت بيس من الكود شو اسمها المنيو، إذا عملتيها بالكود تزبط، بس بالاكس ام ال ما بتزبط.
وما بتشبه الليست. هلا هاي بس لما إذا ضغط اليوزر على ال إذا ضغط اليوزر على المنيو تظهر له. طول ما اليوزر ما ضغط على المنيو ما راح تظهر. كداتابيس بينفع تستخدم من داتابيس، تيجي المنيو من داتابيس، بس يعني عادة المنيو بيستخدموها لأشياء بسيطة، مش إنه تعرض داتا لليوزر. أوكي تمام. هلا عملنا XML فايل. هون في جروب كاز جروبس، إذا بدك مثلا تستخدمي از جروبس. هلا إذا بدك تستخدمي items as items استخدموهم. هلا ليش بستخدم جروبس؟ إذا مثلا عندنا أكثر من مجموعة، وكل مجموعة فيها مجموعة من الايتمز، فهون لما تضغط على أحد المجموعة بتظهر الأشياء اللي فيها، الايتمز اللي فيها. سو هلا هون بالاكسم بالجافا فايل بس عملنا انفليشن داخل الميثود اللي اسمه create option menu options menu، وداخل options item selected عملنا كاتش للايفنت، او عملنا اكشن للايتم اللي عمل الاكشن الايتم اللي عمل ايفنت. هيك انا بكون عدت مس نجلة سوري مس نجاة وشروق. هيك تمام. شروق نجاة. هيك تمام. ما تضلكم ساكتين، عم بشرح يعني عدت علشان انه تحكي له وصلت ولا ما وصلت. صبايا حد يرد؟ راح افترض انه كل شي تمام. هلا اذا هاي نعمل هون كمان شوي كمان ايتم، نعمل مجموعة من الايتمز هون. الاول نعمل كنترول شيفت اف. خليهم كلياتهم نفس الايتم. شوف ايش راح يعطي معنا. احتمال يعطينا ايرور لانه كلياتهم نفس الاي دي. ما اعطى ايرور. طب تمام. بس كلياتهم مع نفس الاكشن. هذا اشي كتير منيح. نشوف لو استخدمنا اكتر من جروب ايش راح يعطي. جروب 2، جروب 3. كلياتهم اجوا بنفس بعض. لو عدلنا هون نوع الاكتيفيتي، نوع الكاتيجوري، سيستم،
اوكي، يعني مش التأثير الكبير اللي بتظهر في المنيو كاتيجوري. هلا إذا بدي أنا الكونتكست منيو، نشوف إيش اللي بعملها. كونتكست منيو. هلا set context menu listener، علشان أنا بدي أستخدم الكونتكست منيو أستخدم الكونتكست منيو listener، وعندنا on create context menu. المنيو الفيو اللي راح تكون عليها الكونتكست منيو، الكونتكست منيو انفو. هلا عندنا هون نادي create menu. نفسه on create options menu، نفس الاشياء اللي كنا عاملينها من برا، بس هون on create context menu بده ننادي منيو من الموجودات. نشوف create menu دوت set query mode true، واللي هو هاي علشان انه اذا ضغط على حرف معين يظهر. يا جماعة هلا الكونتكست منيو تعملوا لها براكتسنج at home. إذا ما زبط معكم تسألوني بالمحاضرة القادمة إن شاء الله. هلا نروح ننتقل للجاليري. حدا عنده سؤال بهاي المواضيع؟ هلا الكونتكست منيو هي شبيهة جدا بالمنيو، بترجعوا للكتاب تقرأوها، ما راح اشرح عنها. بدي انتقل للجاليري لأنه شوي بده تدقيق. اوكي يا جماعة، بنتظر منكم أسئلة بالمحاضرة القادمة بخصوص كونتكست منيو. هلا نرجع للكتاب. إذا لاحظتوا وأنا بقلب بصفحاته في عنا الجاليري، ملاحظين عنا هون الجاليري بطريقة جريد، هون الجاليري بطريقة الهوريزونتال، فيو اسمها ايمج سويتشر. هلا انا عشان اكسب الوقت راح اشرح الايمج سويتشر والجاليري كمان من هون. بصير معكم 3 تاسكس او 3 testing examples، بتعملوا تيست للايمج سويتشر وللجاليري وللكونتكست منيو. لا انا راح اشرح الايمج سويتشر والجاليري من الكتاب بدون ما تطبيق للابليكيشن، او خلينا نشوف اذا موجود من قبل هذا الابليكيشن عندي او لا. اذا موجود بيكون ريحتكم. جاليري اكتيفيتي، شوف اذا شغال او لا. اوكي موجود. كل لاحظ معي يا جماعة.
الناس اللي هنا أخيرا بس حدا موجود ما تبقى. والله إذا حدا نايم أنا ما عارف كيف بدي أصحيه هلا. شباب صبايا الكل يركز معي. طيب هاي تنين كتير منيح. الباقيين طيب أنا راح أشرح للمصحصحين واللي نايمين بترك لهم يشرحوا يدرسوا سيلف ستادي. عنا بالريسورسز باللاي اوت عاملين اكس ام ال فايل. في داخل هذا الاكس ام ال فايل تكست واللي هو هذا التكست الموجود هون، وعنا جاليري وهاي فيو اسمها جاليري. الويد تاعها في البيرنت والهاي تراب كونتنت، الاي دي جاليري 1. ايمج فيو واللي هينا نعرض عليها السلكتد ايتم من الجاليري. اللاي اوت تاعنا واللي احنا بنستخدمه لينير لاي اوت. هلا بهاي الكلاس integer IDs image IDs. اذا ملاحظين هون سوري هاي واحدة فيهم الدروبل MDBI فيها picture 1 through picture 7. انا ما مدخل الاي ديز تاعونهم باري من type integer. عاملين find view by ID عاملين object من الجاليري item صار من الجاليري view gallery دوت set adapter. الجاليري الليست إلها adapter new image adapter. هلا وين هاي الايمج adapter واللي هي class هون. هاي class بتاخد سوري هاي الكلاس الكونستراكتور تاعها بياخد context. عنا typed array هاي كلاس container of an array. بيحتوي هذا هاي كلاس كcontainer للarray of values that were retrieved with obtained styled attributes. هلا بترجع لما انا بدي استخدم هذا الميثود او انادي هذا الميثود obtain styled attributes برجع لي داتا تايب من نوع typed array or obtained attributes اذا انا بدي ارجع attributes موجودات في الاندرويد نفسه. be sure to call recycle when done with them. بعد ما تخلص بدك تعمل recycle. اوكي هلا typed array A obtain styled attributes. هلا هون علشان انا بدي اجيب الستايل موجود داخل الاندرويد نفسه او سوري بدنا نرجع ستايل من الستايلابل. في عنا هون I think في عنا هون attributes attr. عنا ما عارفين declare stylable هذا برجع as styles. الاتريبيوتس جاي من الجاليري ايتم باك جراوند. هاي الاتريبيوتس يا جماعه احنا اذا بدنا نرجع قيم موجوده بالاندرويد او بدنا نرجع قيمه صوره او
whatever نستخدم ننادي هاي الاتريبيوتس. عندنا سوري هون لما رجعنا هاي الستايلز ايتم باك جراوند. هلا بدنا نعمل سيت للباك جراوند تاعت الصورة. a.getResource ID. هلا بده يرجع resource ID. هلا احنا بنعطيه اسم الريسورس وهو بده يرجع لنا الاي دي تاعه. a.recycle مثل ما قرأنا بالدوكيومنتيشن للكونستراكتور تاع هاي الكلاس تايب array. get count images ids dot count dot length سوري عشان رجعنا قديش عدد الايتمز بداخل هاي الجاليري. object dot get item برجع لنا البوزيشن. هذول مش القيمة الحالية، يعني ما مش قيمة كتير حاليا. هلا هون هذا الميثود اللي عليه الشغل واللي هو get view. اذا متذكرين الكيرسر ادابتر كان بداخله كمان ميثود اسمه get view. بياخذ بيرجع لنا فيو لهاي الجاليري. image view منه image view عملنا object من نوع image view. اذا convert view تساوي null هاي ال convert view. هلا هاي يا جماعة استراتيجي علشان ما مش بالفيو بالجاليري يروح يعمل initiate من جديد للفيو ويعرضها. اذا كانت موجودة من قبل فما يعمل initiation بس يعرضها. بتكون اللي كانت موجودة من قبل بتكون داخل convert view. على image convert view هل تساوي null image view تساوي new image view. عرفنا هون image view جديدة. dot set image resource عملنا لها set resource background. السكيل تايب إذا متذكرين الايمج في لها سكيل تايب إنه fit x y. واللاyout params new gallery dot layout params هاي اللي هي اللاyout parameter. إذا متذكرين الراب content والراب شو اسمه والفيل بيرنت هون بس بطريقة programmatically. أنا I think إنه استخدمت layout linear layout dot layout params. هلا هون مستخدمين الجاليري دوت الايمج فيو. اذا كانت الكونفرت فيو not equal null الايمج فيو تساوي convert فيو والايمج فيو دوت set background ريس الايتم باك جراوند return image view. هلا هيك احنا بنكون عملنا الادابتر تاع الجاليري. هلا بدنا نعمل كاتش للايفنتس اللي بيحدث الجاليري ايتمز. gallery دوت set on item click listener نفس السيناريو تاع ال هون احنا عاملين بس يستخدم الايمج الموجودة حاليا داخل داخل هاي الايمج فيو ويحطها على الايمج فيو اللي هي حكينا عنها او اللي هي موجودة هاي. فبروح بجيب البوزيشن سوري بجيب الايمج اعتمادا على البوزيشن اللي انضغط عليه وبيعرضها في المكان المخصص لها. هيك بس بضل عنا بموضوع الجاليري. راح نحكي ان شاء الله بالمحاضرة القادمة عن الايمج سويتشر وراح نحكي عن الجريد فيو.
الكل معايا يا جماعة؟ اوكي، المحاضرة هذه ما شاء الله بتراجعوا هاي المعلومات اللي احنا اعطيناكم اياها هلا. راجعوا ال context menu، راجعوا الانيميشن، المنيو، الجاليري، وحضروا الايمج سويتشر والجريد فيو، وان شاء الله راح نحكي هذول الجريد فيو والايمج سويتشر، ونكمل على الاشياء المتبقية هاي الدورة. الى ذلك الحين ان شاء الله لقاءنا الثلاثاء الساعة 8 مساء بتوقيت مصر، والتاسع مساء بتوقيت القدس المحتلة. إلى ذلك الحين تصبحون على خير، والسلام عليكم ورحمة الله.